السلام عليكم. اليوم غادي نشوفو لا تروازيام اكزومبل في لا لوا دو كولون. دونك دابا نشوفو عندنا واحد المثلث اللي هو قائم الزاوية. دونك لي كاركتيرستيك ديال واحد المثلث قائم الزاوية انه كيكون الاضلاع لا ماشي مثلث قائم الزاوية، مثلث متساوي الاضلاع، كيكون الاضلاع ديالو متساوي وكتكون هاد الزاوية هادي كتساوي 60 درجة. فوالا وعندنا هنا 3 شارج Q1 Q2 Q3. Q1 كتساوي 6 ميكرو كولون، Q2 كتساوي ناقص 12 ميكرو كولون، Q3 كتساوي ناقص 5 ميكرو كولون. Donc la question on va calculer la force totale appliquée à Q3. Donc la force totale appliquée à Q3. Donc je نستخدمو la théorème de superposition qui dit que la force totale appliquée à Q3 كتساوي la force appliquée par la charge 2 sur 3 plus la force appliquée par la charge 1 sur 3. Donc la première des choses que je vais vous dire, c'est les directions de les champs. Donc la direction de champ appliqué, la force appliquée par 2 sur 3, donc on a deux charges de même signe, donc une force de répulsion, donc une force de répulsion, la charge Q2, la charge Q2, c'est-à-dire une force de répulsion, donc la charge Q2 F2 3. Mais c'est pas la direction de champ appliquée par Q1 sur Q3, donc on a deux charges de signes opposés, donc une force de attraction, c'est-à-dire la charge Q1. Donc la direction entre F1,3 ou l'axe OX, la partie positive de X ou la partie positive de Y. La direction, l'angle entre F1,3 ou l'axe OX هي 60 درجة، باسكو هذا ستان باسكو هذا مثلث متساوي الأضلاع. فوالا دونك كيف كتلاحظوا دونك لا ميثود اللي غنديرو باش نحدو اف توتال اكس و اف توتال ايكغيك créé par cet ensemble de forces. دونك غادي نديرو الاسقاطات ديال هاد لي دو فورس على اكس. دونك الاسقاط ديال اف دو 3 على اكس هو اف دو 3. Donc نحدو دابا la force totale suivant x. Donc F2 3 والإسقاط ديال F1 3 على x هو هاد لا فورس هادي، وهاد لا فورس شحال كتساوي F1 3 فوا كوسينوس ديال 60 درجة. دونك كيسوفي انك دير كوسينوس ديال 60 درجة شنو كيساوي المحاذي اللي هو F1 3 x على الوتر اللي هو F1 3 على الموديل. بطبيعة الحال انا ناخذ الموديل ديال F1 3. Donc F1 3x qui fait F1 3 fois cosinus de 60. Donc la force suivant y, la composant totale suivant y. Donc le dernier escale de F2 3 à y atteint 0. Le dernier escale de F1 3 à y atteint la composant F1 3 y. شنو كتساوي نسيت ما قلت لكم. دونك هاد F1 3x راه في لابارتي نيجاتيف ديال او اكس، عليها درنا هنا ناقص. بالنسبه ل F 1 3 اي في لابارتي بوزيتيف ديال ايكغيك، دونك نديرو بوزيتيف F1 3 فوا سينوس ديال 60 درجة. دونك دابا جوست غادي نديرو دي زابليكاسيون. دونك بحيث ان F2 3 شنو كتساوي K fois Q2 fois Q3 sur 2 au carré, parce que la distance entre Q2 et Q3 هي 2 باسكو هذا مثلث تساوي الأضلاع. F1 3 تساوي K اللي K كما قلت لكم هي 1 sur 4 pi epsilon 0 Q1 fois Q3 sur 2 au carré la même chose. دونك متنساوش انكم تعاودوا بلي موديل دي شارج هنايا، باسكو راه حددنا لا ديريكسيون ديال لا فورس ودرنا الاسقاطات. دونك فاش كنحددو لا ديريكسيون ديال لي دو فورس فوالا كنعوضو بلي موديل دي شارج. دونك دابا غيبقى لنا غير اننا نعوضو بهادشي هذا. دونك باش ما يكونش الفيديو طويل، دونك غيكون عندنا نلقاو ان لا كومبوزون سويفون فقط عندنا فقط اون ابليكاسيون نيميريك. داكشي كامل اللي صعيب راه درناه. دونك يسوفي فيغ اون ابليكاسيون نيميريك بحيث ان كتساوي 8.99 في 10 أس 9 ديجا درناه في لي دو زيكزامبل اللي فاتو. دونك اف اكس توتال غتكون كتساوي 0.101 نيوتن، و اف ايكغيك توتال غتكون كتساوي 0.0
0.084 نيوتن. دونك باش نحدو الموديول ديال لا فورس توتال كنديرو لا غاسين ديال لا كومبوزون سويفون اكس او كاري بلس لا كومبوزون سويفون ايغريك او كاري اللي عطينا 0.117 نيوتن. وباش نحدو يعني لونغل اللي كديرها لا فورس توتال مع لاكس او اكس كنديرو تيتا كتساوي طونجونت موان 1. ديما كنديرو لا كومبوزون سويفون ايغريك سور لا كومبوزون سويفون اكس. دونك كتساوي طونجونت موان 1 لا كومبوزون سويفون ايغريك كتساوي 0.084 سور 0.101. دونك لا عطينا تيتا كتساوي 90 درجة. وما تنساوش انكم ديروا الكالكولاتريس في مود دوغري. وشكرا.